هاخدكم الحقيقة لمشهد في فرنسا. امبارح قوات الأمن في فرنسا، قوات الأمن الفرنسية ألقت القبض على عدد من الأشخاص اللي بينتموا لجماعة الإخوان بباريس أثناء تظاهرهم أمام مقر مكتب الدفاع المصري بالعاصمة الفرنسية باريس. ليه تم إلقاء القبض عليهم؟ لأن ببساطة جدا مظاهراتهم دي كانت بدون تصريح. أوضح الأمن الفرنسي أن المتظاهرين كان عددهم حوالي 25 شخص، وقاموا بالطرق على أبواب مكتب الدفاع المصري والتلفظ بألفاظ خارجة، وحاولوا كمان تسلق جدران مبنى المكتب للوصول للنوافذ. بغض النظر عن كل ده تم إلقاء القبض عليهم عشان مظاهرتهم كانت بدون ترخيص. السيد بان كي مون والسيدة جين بساكي عليهم ان هم بقى يطالبوا الامن الفرنسي بسحب قانون التظاهر حتى من غير ما اطلعوا عليه. نفس المنهج، يعني اشمعنى اتكلموا عن مصر وقالوا ان احنا نسحب قانون التظاهر او قانون تنظيم الحق في التظاهر؟ فاعتقد انه المشهد في فرنسا بيحتم عليهم ان هم يتكلموا. يعني خلونا نعرف راي الدكتور عبد الله المغازي البرلماني السابق. دكتور عبد الله، صباح الخير. صباح النور يا رامي بيه، تحياتي لحضرتك وتحياتي لجميع الساده المشاهدين. اشكرك يا فندم. دكتور عبد الله، يعني ايه رايك في موقف او يعني اجراء قوات الامن وصرامتها في التعامل مع مظاهره رغم عدد الاشخاص اللي فيها يعني 25 شخص زي ما اعلن قوات الامن، ومع ذلك لان المظاهره بدون ترخيص تم القاء القبض على المتظاهرين؟ يعني ارجو بقى يعني نشوف المجلس القومي لحقوق الانسان عندنا يدين ما حدث في فرنسا، والاقي زي ما حضرتك قلت كده بان كي مون السكرتير العام للامم المتحده كمان يدين، واشتون نفس القصه تدين ما حدث في فرنسا. ولكن للاسف الشديد لن تسمع اي اصوات. للاسف الشديد لازلنا في العالم ككل بنتعامل بمنطق ان الاقوى لا يمكن ان يتحدث معه احد. عشان كده انا اتمنى من مصر لن تكون دولة ذات تأثير في محيطها الخارجي إلا إذا كانت قوية داخليا وحلت جميع مشاكلها الداخلية. نعم. وعشان كده أنا بأؤكد لحضرتك، وأنا كنت حزين أشد الحزن عندما سمعت بعض المسؤولين المصريين، وفيهم طبعا ناس يعني أنا أكن لهم كل تقدير وكل احترام وهم أساتذتنا، لما لقيتهم بيتحدثوا حديث غير قانوني وهو في موقع من المواقع القانونية شديدة الحساسية، ويقول أن قانون التظاهر في مصر سيسقط بمجرد إقرار الدستور. طبعا أنا سمعت هذا الكلام حسيت إن أنا معقولة ده مسؤول مصري في هذا الموقع الحساس يقول إن قانون التظاهر سيسقط بمجرد اقرار الدستور؟ طبعا هذا كلام غير صحيح، يعني كلام غير علمي، كلام غير تعليل التعليق اللي حضرتك بتشير اليه انه الدستور بينظم عمليه الحق في التظاهر، وبالتالي مش هيكون في داعي لوجود القانون. هذا كلام غير علمي يا رامي بيه وغير صحيح. انا اؤكد لحضرتك ان القانون الموجود حاليا سيستمر، واذا كانت به بعض مواد او بعض بنود تحتاج إلى تعديل ستعدل من قبل المشرع، ولكن لا يمكن بأي حال من الأحوال، ما فيش حاجة اسمها إن دستور في العالم يتم إقراره يسقط دساتير، وإلا هتلاقي كل منظومة التشريعات اللي موجودة عند حضرتك والتي تحوي بنودا أو موادا أو فقراتا، هذه الفقرات غير متوافقة مع الدستور تسقط. هذا الكلام غير صحيح، إنما يوجب الدستور على المشرع أن تعدل تلك الفقرات وتلك المواد بما يتوافق مع أحكام الدستور. عشان كده أنا يؤسفني شديد إن في بعض المسؤولين وهجيبها على بلاطة كده في المجلس القومي لحقوق الإنسان ورئيس المجلس القومي لحقوق الإنسان لما قال سيسقط قانون التظاهر. طبعا ده بيرضي بعض فئات، وده كلام أنا بقول له يا دكتور هذا الكلام غير علمي، الكلام اللي أنت حضرتك قلت ده غير صحيح، وإقرار الدستور قرب جدا. فأرجو من الجميع إن هو يحترم القوانين. كلنا احنا قلنا مليون مرة لنا ملاحظات على قانون التظاهر ونتمنى أن يتم تعديله. شوف فرنسا عملوا إيه وإحنا اهو بنتكلم على هذا الموضوع. أول ما حصل خرق لهذا القانون لا تفاهم، على طول بيتم تطبيق الآليات اللي حددها القانون والقبض على جميع من تظاهروا بدون ترخيص، بدون أن يكون هناك اختار سابق.
أكيد يعني اطلعت على القانون الفرنسي اللي بينظم عملية التظاهر، يعني إلى أي مدى بتشوف أنه القانون الفرنسي أو بتشوفه إزاي بيتعامل مع الحقوق والحريات؟ هل المشهد اللي احنا بنتكلم عليه ده يعتبر قمع للحريات، كما يعني كان في مشهد مماثل في مصر، وزي ما أشرنا أن كان في بعض التصريحات من مسؤولين دوليين تحدثوا عن أنه ده اتجاه لقمع الحريات ويجب سحب قانون التظاهر وما إلى ذلك؟ يعني أنا عاوز أقول لحضرتك بعض القوانين الاتحاد الأوروبي من بينها فرنسا، وأرجو بقى من المجلس القومي لحقوق الإنسان أن يطلع على بعض قوانين الاتحاد الأوروبي، هي بمنطقهم وبعرفهم وبكلامهم تعتبر بقى هي أكثر قمعا بكثير. يعني أنا بعتبر أن القانون التظاهر المصري اللي هو صدر وتيجي تقارنه ببعض دول الاتحاد الاوروبي، لا ده يعتبر ده بالنسبه لهم اي كلام، يعني بالنسبه لهم ده يعني اقل حده، لا ينظم تظاهر ولا اي حاجه، ده يعتبر كده بيديهم حريات وحريات واسعه جدا في عمليه التظاهر. انا عاوز اقول لحضرتك ان في قوانين كثيره جدا موجوده في الاتحاد الاوروبي من حق وزير الداخليه عندهم ان هو يمنع التظاهر وبدون اي ابداء للاسباب وبدون اي تعليق منه. لكن احنا عندنا هنا بنتحدث عن آليات، وهذه الآليات انا شايفها آليات سليمة جدا. واذا احنا بنتكلم على ان كنا عاوزين حوار مجتمعي عشان ما يبقاش عندنا، لان احنا في مرحلة انتقالية، لكن للأسف الشديد انا عاوز أؤكد لحضرتك، ودي انا حابب أؤكدها من خلال برنامج صباح أون، ان قانون التظاهر سيظل ساريا على الرغم من إقرار التعديلات الدستورية بتاعة 2013. كل ما هنالك إذا كان هناك بنود تحتاج إلى تعديل فيتم تعديلها من قبل المشرع ولا يسقط قانون التظاهر. وحتى ولو كان هناك بعض بنود يمكن الطعن عليها بعدم الدستورية، ديت فقط البنود اللي بتكون غير دستورية، ويوجب برضه على المشرع بناء على حكم المحكمة الدستورية العليا أن يتم تعديل البنود غير الدستورية. كل بما يتوافق مع الدستور. فيما يتعلق بقانون التظاهر أيضا طالب من رؤساء الجامعات أن يكونوا أكثر حزما في تطبيق لوائح الجامعات. وأنا أعتقد أن الشهيد محمد رضا رحمة الله عليه كان ضحية أن يكون هناك باستمرار اعتصامات وباستمرار إضرابات داخل الجامعة. يعني أنا أعتقد أن يد الجماعة ليست بعيدة عن قتل الشهيد محمد رضا، لأنها كان هدفهم من اليوم الأول أن يكون هناك إضرابات واعتصامات وتظاهرات مستمرة في داخل الجامعة. وهذا البند وهو قتل الشهيد محمد رضا كان سيجعلهم باستمرار يضربون ويعتصمون، وبالتالي حققوا هدفهم من هذا الأمر. عشان كده وحاولوا يستغلوا موضوع في هذا الأمر. نعم، بشكرك شكرا جزيلا الدكتور عبد الله المغازي البرلماني السابق للتعقيب على هذا الموضوع.